قالوا انت بالشعر صاير بخيل. يقولون. ايه. قالوا انت بالشعر صاير بخيل وما نشوفك بالمحافل من زمان. نريد من عندك غزل على الحب على الخليل كافي، بس قال الوطن قال الامان. والفقر والدين والموت ورحيل وملا ضيف وحزن اجواء المكان. نعم. اكتب لنا على الخصر ذاك النحيل. ايه. وعلى الشفه اللي بيها حتى الدم يبان. يا ابو الله. وعلى عيونه لو نظر تشفى العليل، وعلى الحواجب تشبه هلال رمضان. قلت وصفه شلون هالشي مستحيل. جسمه المعزل مدارس وامتحان. جسمه المعزل يا ابو مدارس وامتحان. ما يورد من نتعرق قسطه ويسيل. الله الله. ما يورد. ايه. لو بنتعرق قسطه ويسيل، ومثمرات البصدر بيهن ضمان. نعم. حب شباب بخده ناعم شي قليل. لطيف. وانا حب كواب بس تحت اللسان. وانا حب كواب بس تحت اللسان.